فلسطين أم الخير والخمايل. دخلتوا الفرحة في قلوبنا وفي قلوب أولادي. على طريق عودتنا عبلاد. يا فرحتنا يا الله. نعاهد الله طريق عمر، جولة جديدة من العطاء. صباح الخير يا شباب، جهزتوا؟ طب يلا يا جماعة، يلا توكلوا على الله. جاهزين كل شيء معاكم ومزاتكم وحبالكم ودنيتكم. طب يلا توكلوا على الله. يلا يا جماعة اطلقوا مزاتكم وحاجاتكم أي حاجة اطلقوا انتوا توكلوا على الله. يا رب يرزق الأولاد يا الله، يا رب يا رب يا الله، الله يرزقهم يا محمد يا الله. يا فؤادي دع سوى الله قولوا ولا الأمر لله قل ونادي حسبي الله قل فما خاب عبد دعا الله. أجمل معنى من معاني البحر، تغدو خماصا وتروح بطانا. ربنا بيملك الرزق. الله جل في علاه هو أنسي وملاذي أحتمي بحماه. قلنا نيجي مع وقت الرزق. السلام عليكم، الله يسعد صباحكم، كيف الحال؟ كيف الصحة؟ ما شاء الله ما شاء الله، كيف الحال؟ سلامات كيف الحال؟ حبيبي يا عم ابو حبيبي، الله يعطيك الصحة يا رب ويبعد عنكم الغنى. اهلا وسهلا. المولى ونعم النصير حسبنا الله. الدور الفاتح والله وجهك حلو، والله انك وجهك رزق. مبارك والله حلو، يعني الرزق كله فيكم بهالارض الطيبة. نعم وخير. الحمد لله الحمد لله. قديش في جوا داخل من الولاد؟ والله داخل على مية 10 قمر 4 أنقاض، لهم من الساعة 3 الفجر. والله وهذا هم هاي طلعت، هاي من الساعة 3. يعني سرحتكم لازم تطلع بالليل. ماشي يا اخوي، ما هي انت عارف هذا حدك احنا. يعني لو في مركب بيختلف الامر. بختلف الامر، الماكينه زي المقداف الخشبه زي هذه لازم تولع نار لهم. لازم يوم بولع لهم نار. انا باجي يعني اول ما يطلع على الدفع. الدفع. هاي كمان نقطه.
هات نستقبلهم. لو سمحت. والله لكم بتغني البلد مواويل وانت قوا فيها، والموج فجر بيسيل ويخطر سوا فيها. يا من تراها البلد نرجع سوا فيها، والبحر يحضن جبل ويعود اللي بشوف امور يعني بدائيه شغليه. ريشات لازم انت بتخاف من طردات اليهود، بتخاف من الحسك المواسير، لازم يكون غماز معه، لازم يكون معاه. هذا شغليه خشبي انا شايفه هذا بتحل الغماز وتركب وبغمز في الليل بطيق ضوء. الله يعينكم ان شاء الله. اعطيكم الف عافيه يا شباب. تعالوا نسلم عليكم. وين طلعوا من البحر؟ سلم عليك. تعال نسلم عليكم. ايوه يديك طيبه مباركه. الله يرضى عنك. الله يعطيهم الف عافيه ما شاء الله عنهم. سلامات سلامات. كيف الحال؟ الله يعطيك الف عافيه ما شاء الله. هذا ابن الكبير. هذا وائل؟ هذا وائل. بارك يا وائل. الله يجبر خاطرك ويرفع قدرك ان شاء الله. هاي دين ربنا بحبها. الله يكرمكم. الله يعوضكم ويعوضنا. ما شاء الله. هذا للسطول من هذا من الساعة 3 الفجر. هذا من الساعة 3. ما شاء الله ما شاء الله. يعني أربعة أحبابنا سارحين جوا وثلاثة بيستنوهم برا بكمية الصيد هذه اللي احنا شايفينها. هذا أعظم ما في البحر، أجمل ما في البحر إنه نحن في عندنا معنى من معاني التوكل على الله سبحانه وتعالى. يخرجون في منتصف الليل في وقت السحر والملك سبحانه وتعالى يتنزل إلى السماء الدنيا نزول يليق بجلاله ويطلبون الرزق منه. يدخلون البحر لا يعلمون إيش بدهم يصيدوا، كيف حيصيدوا، قديش حيصيدوا، وضع البحر، بكونوا حاطين أرواحهم روحكم على كفكم كفنا وبتودعوا الأهل. بنقول ليش؟ لأنه كل الأدوات اللي بيستخدموها أدوات بدائية عبارة عن حسكة ومجاديف وزي ما احنا شايفين يعني خشب وحبال وأمور بسيطة جدا. بالإضافة للاحتلال الصهيوني يعني في أي لحظة قد يطلق النار عليهم ويؤدي إلى إصابات أو استشهاد، وحدثت كثير يعني قصص في هذا الجانب. الحال هذا انت بتعيش وهذا حال يعني كل الصيادين، ولا يعني في ناس زيك هيك عايشين نفس والله يا ابو يوسف الصياد غلبان. نعم. وين ما راح حياته خطر. يعني خشبه يا ابو يوسف بدها تلقى هذا صياد. يعني اذا عل البحر فيش اكل. لا خلص انا قادر اخذ. اتدينت من هنا ومن هنا مني جبت الحسكات هذول الاولاد. هذول الحسكات دين. والله وهذا يمين وحسبني رب. قد يعني الحسكتين اللي بتشتغل عليهم دين هذول؟ والله دين. قديش بتكلف الحسكه؟ هذه بدها 50 مليون. 5000 شيكل. كانت ب 25 يا ابو يوسف. 2500 شيكل. وكانت ب 20 يا ابو يوسف. ايش اللي خلاها تغلى؟ الفيبر. فيش فيبر. ايش سبب انه الفيبر ارتفع؟ يعني انت بتقول لي كان القلن ب 200 شيكل الان ب 2000 شيكل. الحصار اجانا هذا، الحصار اللي حصروا علينا اليهود الله لا يهدينهم بال اليهود. آمين. الله ينكبهم، لا هي تجيهم نكبه، هم اللي بهدلونا، هم في الفيبر وهم اللي سووا لنا زي كذا، وقالوا سكروا على الفيبر. اجيت على سهوه واجيت يعني بدون معاد، صليت على النبي انك شفت هي الصيد، يعني هي الصيد قديش بدي اجيب لاولادي؟ قديش الاف؟ هي مليون، خذ هي 1 2 هي 3 هي 4 بصرفوا في البحر، وهي هذول بدهم ياكلوا ويشربوا، واللي في الدار يا ابو يوسف ايش المليون ايش بدي يكفيني البلد؟ 100 شيكل ولا حاجه، يعني خليك انت مجران. روح الحين روح في القدر بتجيبات لك حاجه في السوق. يعني ابو وائل وابنائه نموذج يعكس حاله شريحه
من شرائح أبناء الشعب الفلسطيني في قطاع غزة، شريحة الصيادين. ونحن سمعنا الكثير من القصص، ويوجد الكثير من القصص غير كمان قصة أخونا أبو وائل وقصة أبنائه وعيلته. ولو دخلنا على ثنايا وزوايا وتفاصيل حياة الصيادين سنجد مآسي كثيرة جدا. لا نغتر ولا نتوهم أنهم يدخلون إلى البحر ويصطادون ثم يخرجون وبيطلعوا بهذا الرزق. نعم، رزق بسد قوت اليوم، بيسر الحال، بمشي الأمور، ولكنه لا يطور. والأسباب كثيرة، ولكن أهم سبب هو الاحتلال الصهيوني، أهم سبب هو الاحتلال الإسرائيلي الذي يمنع الدخول إلى مسافات وإلى عمق البحر في الداخل. 6 ميل و9 ميل و10 ميل، هاي مسافات قصيرة جدا في عالم الصيد وفي عالم البحارة. السمك لما بده ينصاد تدخل على أعماق البحار، تسحب جوا 20 و30 ميل، ويكون مش بس أنا الفكرة، لا، يكون كمان عندك العدة والأدوات والمواد اللي تسمح لك انك انت تصيد. احيانا يعني بعطوا مساحه للصيد 12 ميل او 20 ميل، ولكن مين بده يدخل 20 ميل بالحسكه او بشقفه خشب على سبيل المثال او مواتير مهترئه؟ لذلك اللي بيقدر يكفل صياد في مركب، في حسكه، في تطوير ادوات الصيد اللي عنده، هذا شكل من اشكال الجهاد. ليس المقاومه فقط بالصاروخ، وليس فقط بالسلاح، وليس فقط بالطلقه، وانما بتوفير لقمه العيش التي تكون سبب لتعزيز الانسان على هذه الارض. ارفع راسك هذا سلاحك، ارفع راسك هذا سلاحك، اصل الكرام انسان ابن بلاد الشمس. عايش ببيت مكون من 15 نفر، والله يعلم بالحال اللي احنا فيه، كله مشتت، هذا ساكن نايم هين وهذا نايم هين، واوقات مع المنخفض لما يكون منخفض قوي اخواتي بروحوا على دار الجيران، هذا بنام هان وهذا بنام هان، واحنا هنا زي ما انتم شايفين على البحر. بنطلع من الساعة 2 الصبح وبنروح بعد الظهر، دوبنا بنمشي مصروف البيت. بنيجي على البحر، هيك انت شايف، بنيجي على البحر الواحد بده يستر حاله، له 200,000 150 يستر حاله ويستر بيته، يا احسن من مد ايدينا لحد. وانا نقول لحد بنيجي بنصيد هالكيلو 2 كيلو. يعني البحر اما يبقى عالي يعني بنخش بالخطر في حالنا مخاطره، يعني مش قادر اني يعني البحر يوم بجيب ويوم بجيبش. وانا ساكن في غرفه، والله العظيم يا جماعه، والله العظيم في غرفه ما انا قادر احط فرشه تاني عشان ابني الا انيمه جنبي على حضني، فيش وسع له انيمه. عايش مشرد انا ومرتي في الشقه واولادي في الشقه وانا في الشقه، وبنام عند الحاج في الخص، ومرتي عند اهلها في لحالها وهي اولاد، وابني اما يشوفني صغير بقعد يصيح وانا وبشوفني. انا خاطب الي 2 و3 شهور ومهر مش قادر اكمله، ونسايبي حكوا معي في قصه اخذه ما اخذه، قلت لهم انا مش قادر اخذ، عمال مش قادر اكمل لكم المهر. والله العظيم الشتاء كله يا جماعه والله ما بنناموا، بنضلنا طول الليل بالقشاطات، وانا واخواتي السبعه والبنات، وكنا الله يفرجها وبس، والله يجعل ما حدا يشوف اللي احنا شايفينه. بحرك ناداك لملي معلمين جراحه، بحرك ناداك جرب ينساك عيونك لعيونه لاحو، جرب ينساك. بحرك ناداك لملي معلمين جراحه، بحرك ناداك جرب ينساك عيونك لعيونه لاحو، جرب ينساك. بحرك ناداك بدمعة عيني بتسأل وين شراعي ومين سفاحه، بحرك ناداك بدمعة عيني بتسأل وين شراعي ومين سفاحه. انت وياه قصت. ايوه شايفين المطر كيف انتم علينا، والله 15 سنه إلنا 15 سنه واحنا بنعاني في هالحاجه، الله يفرجها علينا يا رب. مشكلة البيت عاملة نكد على الكل. تعال بس ترشرش في الليل كله والله بنفز،
بكون غسيل بكون هذا، بنجري كله بجري. والله الساعة 3 في الليل بتلاقيني بزيح في المي. من يوم حياتي شقة في شقة الحمد لله. اشتغلت في تنجيد الفراش، واشتغلت خياط الدواير للنسوان السود اللي كانوا يلبسون، وكنت اعمل مخدات زي هيك والله. واشتغل في غزه وين ما جاء اروح اشتغل. وفي عياده مره اشتغلت والله الطريه نكشت واشتغلت زي زلام، والله الطريه نكشت واشتغلت زي زلام. ولا الواحد يكسر نفسه لواحد. الشغل عمره ما كان عيب، كرامه الشغل وعزه نفس. بعتز بشغلي مش غلط، بس لكن لا حول ولا اكثر من هيك مش قادر اعمل. الحمد لله علمنا الله كل ساعة وكل وقت. بقول لهم أنا عافيتي دفعتها فداكم عشان أطعمكم وأسقيكم، ما تمدوش إيدكم لحدا ولا تكسروا نفسكم لواحد. وهي وبدبع والله، بخيط وبعمل وبسوي أقول لهم مدوا. أرض المجد أرض العزة، بلد الغالية الحلوة غزة. أرض المجد أرض العزة، بلد الغالية الحلوة غزة. بلدي غزة غزة يا بلدي، غزة غزة بلدي. يا ربي أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت بها علينا. في طريق عمر وفقنا الله تبارك وتعالى بصب سقف منزل أسرة متعففة وسط قطاع غزة بتبرع كريم من أهل الخير والعطاء. بارك الله في سعيكم يا من أوقدتم قناديل الحياة في بيوت قد سكنها الفقر. جزاكم الله عنا خيرا وأجزل الله لكم العطاء. غزة فجري وشروقي، منها بستلهم شوقي. غزة فجري وشروقي، منها بستلهم شوقي. لتراب القدس الغالي وهو نصي وعروقي. لتراب القدس الغالي وهو نصي وعروقي. بلدي غزة يا غزة، بلدي غزة يا غزة، بلدي يا بلدي غزة يا غزة، بلدي يا بلدي غزة يا غزة. أرض المجد بحر وفرد ألف شراع، أسمر يا بعيون وساع. بحرك حقك مهما ضاع، برجع لو عليك السدود. بحر وفرد ألف شراع، أسمر يا بعيون وساع. بحرك حقك مهما ضاع، يرجع لو عليك السدود. بحرك ناداك لملي معلمي مجراحه. بحرك ناداك جرب ينساك عيونك لعيونك. احنا سعيدين صاحب اللقاء فيكم، الله يكرمكم ان شاء الله. فرحة كبيرة جدا أكيد يعني إلكم وإلنا نحن كمان قبلكم، لأنه بعد هالمعاناة الكبيرة اللي امتدت سنوات طويلة معاكم كعائلة تمثل شريحة الصيادين بشكل عام في قطاع غزة. لأنه احنا الفكر العام عندنا حجب عليها الصياد يعني جمبري وسمك وحاجات زاكي وحلو وعايش حياة مرتاحة. الصياد يعني حياة المعاناة والتعب والشقاء وإدخال السرور على الناس. أنت بتأتي بالسمك للناس لكي يأكلوه وأنت تتعب. يا سلام. وما يعود عليك إلا ماذا؟ إلا بالقليل من المال. والدليل على ذلك عشت عمر طويل في هذا البيت وأنت لا تستطيع أن تصنع شيئا فيه. من الله عليك بعد ذلك بأهل الخير. هذا فضل من الله علينا جميعا أن نكون خدم لكم بإذن الله تعالى. ألف مبارك يا جماعة. يعني يا أحبابنا سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر. يعني كل من يعمل في مجال البحر خاصة عندنا في فلسطين، خاصة عندنا في قطاع غزة تنطبق عليه هذه الكلمة. المساكين يعني الناس بتجتهد. المسكين هنا بمفهوم التعفف. سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام يقول ليس المسكين الذي تدفعه اللقمة واللقمتين،
وإنما المسكين الذي يتعفف ما يزيد عن 40 سنة وهو بيعيش بالمعاناة. الحج أبو وائل مع أبنائه طبعا بيكبر يوم عن يوم، شهر عن شهر، عام عن عام، وما في تطور بالحياة. هذا انعكاس عن كل أحوال الصيادين عندنا في قطاع غزة. ندخل باليمين يا حج أبو وائل. توكلوا على الله. يلا بسم الله. من عندك حج أبو علاء. توكلوا على الله. صدري معبى حنين والشوق اللي في العينين يغسل همك لما تعود. راكب عينيها سنين الصدر معبى حنين والشوق اللي في العينين يغسل همك لما تعود. بحرك ناداك لملم عالمين أجراك جرب ينساك عيونك لعيون ولا بحرك ناداك لملم عالمين أجراك. بحرك ناداك جرب ينساك عيونك لعيون ولا بحرك ناداك بدمعة عين بتسأل وين شراعي ومين سفاح. بحرك ناداك بدمعة عين بتسأل وين شراعي ومين سفاح. الله يوسع عليك ودنيا وافرة إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين. الله يكرمك يا حج أبو وائل، تستحق وهيك أحسن من هيك. مركبنا لابد يعود. بحرك غزة ما له حدود صياد ومركب وزنود مهما تهب رياح السود مركبنا لابد يعود. يسرنا اليوم في مؤسسة أحباء غزة ماليزيا أن نشارك مع إخواننا في طريق عمر لرسم الفرحة وتحقيق حلم حبيبنا الحاج الصياد أبو وائل الذي عمل في البحر صيادا أكثر من 40 عام ولم يستطع في هذه الفترة من تحقيق حلمه في بناء بيت يضمه وأبنائه. نسأل الله أن يتقبل منا ويتقبل من إخواننا وأشقائنا في شعب ماليزيا كل خير، ونسأل الله أن يبارك للحج أبو وائل. ونقول لأهل الخير الذين تبرعوا لقد إن أموالكم آتت أكلها وثمراتكم وصلت بفضل الله تعالى، ثم بفضل جهود الطيبين المخلصين الذين يسعون في الخفاء. وما يكون هذا الكلام إلا من خلال هذه الجولات العمرية من طريق عمر. والله احنا مبسوطين على هالحاله وعلى اللي الله بعث لنا زي كذا، والحمد لله يا ربي. ونشكر كل واحد من ساهم معانا يا رب، ويعطيه كل واحد يعطيه الصحه، وجزيكم والله كل خير، والحمد لله يا رب. الحمد لله. ها الحمد لله. يا حزن ما عاد تعرف سواني، يا هالزمن لو ترجع بس ثواني لازرع قدامي جوا التراب. فلسطينية احنا يا يمة فلسطينية، نسمو نسمية فدوى على ترابك نسمو نسمية. فلسطينية واحنا يا يمة فلسطينية، نسمة ونسمية فدوى على ترابك نسمة ونسمية. لا تقولي غابوا عن حضن ولادي، لا تقولي غابوا، لا تقولي غاب عن حضن ولادي، لا تقولي غابوا. اليوم يوم فرح عندي أنا اللي هيك فزت بهالبيت، وكمان كنت وين صرت الحمد لله كل ساعة وكل وقت بتشكر كل من ساهم معنا، وجزاك الله كل خير. الحمد لله الحمد لله كل ساعة وكل وقت أحمد واشكر ربي. بشكر المتبرعين على اللي عملوا لي. انا كانش عندي لا غرفه ولا اي حاجه، الحمد لله بفضل الله وتم فضله
صار عندي الغرفة اللي زي ما انتم شايفين هذه ما شاء الله حلوة كثير. بنشكر أهل الخير اللي وقفوا معنا ووصلنا في هالحال هذا، والحمد لله لك يا رب إن صرنا في بيت وصرنا واجتمعنا بعيلة واحدة. وانا الحمد لله على كل حال من الفرحه مش قادر امسك حالي، يعني الحمد لله سطح بنو اهل الخير، الله يجزاهم الله كل خير ويجعل كل من ساعد معنا ربنا يرزقه ويوسع عليه احسن من كل شيء ان شاء الله. ببلاد الغرب لا تقولي راحوا لا نداوي جراحوا قلبك يا بفضل الله سبحانه وتعالى ثم جهود وعطاء أهل الخير وضعنا هذه الأسرة على الدرجة الأولى لبناء الأمل الجديد لهذه الأسرة الكبيرة الممتدة. صحيح أننا اليوم في طريق عمر أنجزنا هذا المنزل الكبير لهذه الأسرة الكبيرة المكونة من عدد من الشباب وعدد من الأسر، ولكن ما زال هناك حاجة كثيرة لهذه الأسرة. نحن بدأنا طريق الأمل وننتظر من أهل الخير أن يكملوا الأمل مع هذه الأسرة ومع غيرها من الأسر والعائلات الفلسطينية الفقيرة والمتعففة في قطاع غزة. لا نداوي جراحه قلبك يا الوطن لا نداوي جراحه. فلسطينية احنا يا يوم فلسطينية نسمو نسمية نسمو نسمية فلسطينية واحنا يا يما